السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي. اليوم غنقدم لكم فطائر يمكن لكم تعمروه اللي عندكم موجود في الدار، ما تكلفوا به حتى حاجه. غندوزو للعجينه. عندنا جوج ليف ديال الدقيق الفورس، عندنا كاس لاروب ديال زيت المائده، واحد الخماره حمراء، كاس الماء كبير، عندنا واحد نص معلقه الملحه، معلقه سايده صغيره. بسم الله. غندوزو للعجينه. غنديرو كاس ديال الماء عادي ديال الروبيني، ما سخون، المهم ديال الروبيني عادي. كنديرو كاس لاروب ديال العنبه ديال الزيت، كنديرو السنيده معلقه صغيره، ونص معلقه الملحه، كنخلطو. كنديرو الطحين، كندير الزلافه الاولى، وكندير الثانيه، جوج زلاف ديال الطحين، وكندير خماره حمراء فوق الطحين فوق الدقيق، وكنخلط حتى كتجمعي العجينه. هاد العجينه ساهله، ما يمكن لكم اي حشوه تعمروها بها، اللي عندكم موجود تعمروه، ماشي ضروري. وكتجي خفيفه ورطبه، كتجي ساهله، ما تحتاجوا كاع تدلكوها، غير تجمعوها هكذا. هذا القياس. ملي كتعجنوها ما كتدلكوها ما والو، غير كتجمعوها هكذا. يمكن لكم تجمعوها بواحد اليد الا كانت كاع القصيه، كتكون ساهله. ومن بعد كتخلوها ترتاح، وكتمشيو توجدوا الحشوه ديالكم. ها شتي كتصبح على هذا الشكل هكذا. عجينه ساهله، الزيت عندكم، الدقيق تيكون، ما كتكلف حتى حاجه، تعمروا بها اللي بغيتو. وكتجي خفيفه ورطبه وهشيشه بلا مكونات كتار. دابا غنخليها ترتاح ونمشي ندوز للحشوه نوجدها. بالنسبه للحشوه كنحتاجو واحد البصله كبيره مشلضه رقيقه، وكنحتاجو فلفله مشلضه رقيقه، كنحتاجو الزيتون الاسود مقطع، كنحتاجو المعدنوس والقزبور، الزعتر، كنحتاجو معلقه الملحه مع عمراش، معلقه الهريسه، نص معلقه الكمون، والكبده ديال الدجاج سلقتها برقه سيدنا موسى، ودرت ديال الثومه ورصوص الحامض. المهم باش نسهل عليا باش ما نطولش، سلقتها وقطعتها. كنديرو زيت المائده، كنديرو البصله، الشوكولاته كطيح شويه، كندير معها الملحه حتى كطيح، عاد كنديرو عليها الفلفله والهريسه والثومه والعطريه اللي بقات. من بعد ما طحتينا البصله تشحرات شويه دابت، كنديرو الفلفله مشلضه هي رقيقه، كنديرو الهريسه، معلقه الهريسه، ونص معلقه الكمون، وزوج دروس ديال الثومه محكوكين، شويه الربيع، صبور ومعدنوس، والزعتر، من بعد ما شحرنا الخضر كلهم كندير الكبده اللي سلقتها، درت موصو ديال الحامض وورقه سيدنا موسى، ودرت ديال الثومه، وسلقتها ديك السلقات، عاد خليتها تسقطها الا قطعتها موصوات رقاق على هذا الشكل. وبالنسبه للزيتون كنخليه حتى الاخر، حتى كاع نطفي البوطه وكنديرو، حتى كاع نطفي النار، عاد كندير الزيتون الاسود.
الكبده ما غاديش تحتاج دير بزاف على حقاش هي مسلوقه طيبه، غير نسجم شويه بشرب العطريه ونطفي عليها البوطه صافي. دابا طفيت البوطه، طفيت الماء، كندير الزيتون الاسود وكنحرك وكنخليوها تبرد وغندوز الحشوه الثانيه. بالنسبه للحشوه الثانيه كنحتاجو فيها الصدر ديال الدجاج، وكنحتاجو جوج كرجيزات مقطعين بالقرعه الصغيره مقطعه رقيقه مشلضه رقيقه، كنحتاجو جوج بصلات حتى هما مشلضين، جوج دروس ديال الثومه، نص معلقه سكينجبير، نص معلقه الملحه، معلقه الهريسه، الزيتون الخضر مقطع. الحشوه الثانيه كندير زيت المائده ولا زيت الزيتون اللي بغيتو اللي عندكم اللي موجود، وكندير الصدر ديال الدجاج اللي قطعته مرصوصات صغار، المهم مايان ما كبار ما صغار. كندير الملحه والسكينجبير والهريسه وجوج دروس ديال الثومه اللي حكينا، غيتشحر غيطلق الماء ولكن غيشرب. من بعد ما تشحر لنا الدجاج حتى هي كنديرو البصله اللي شلضناها رقيقه، والربيع زبورو مهنوس، بعد كيتشحروا مزيان كنديرو عليهم الكرجيط، القرعه اللي قطعناها رقيقه. من بعد ما درنا البصله غنديرو القرعه الصغيره الكرجيط اللي شلضناها رقيق صافي، وكنحركو كنخليهم حتى كيطيبو ونشفو، عاد كندوزو للعماره. بقينا على الزيتون حتى الاخر، عاد كنديرو الزيتون. من بعد ما شفينا الصدر ديال الدجاج والبصله والكرجيط دابا غنطفي عليه غندير الزيتون ونشحر ونطفي البوطه حيت الزيتون ما كيبغيش يطيب. العجينه بعد ما ارتاحت لينا كتصبح على هذا الشكل، يمكن لي دابا ندوزو نخدمو بها، نرشو بالدقيق ونسرحو ونخدمو. من بعد ملي قطعنا العجينه كنسرحو بالدلاك. العجينه كتجي خفيفه، كتجيش ثقيله بزاف، ما كتجيش، خاص ترشو بالدقيق وتسرحو. على هذا الشكل هكا. ملي كنسرحو على هذا الشكل كنديرو العماره كذا تعمروها باش ما كان اللي عندكم، يعني العجينه بسيطه ما كتكلفش، الزيت تيكون والدقيق تيكون، ماشي شي حاجه اللي مكلفه، والعمره حتى هي اللي كان خير. الخضره الا عمرتهم بالخضره تيجيو زوينين بالخضره. كناخذوا القنت بحال هذا الشكل هكذا هكذا، تبارك الله راه اي واحد كيعرف كتبقى الفكره وصافي. كنحاولوا نجمعوه كذا وكنديروا على هذا الشكل، كندلولوه كذا وكنحطوها في الطاوه، كنستفها في الطاوه. ملي كنبسطو على هذا الشكل هكا كنستمروا كنديروا الحشوه هكا اللي كان،
نكون لكم تعمروه بالدجاج الا شاط ليكم، بحال شاط ليكم الدجاج تعمروا، تزيدوا شويه الخضره تشحروها وتعمروا بها، ولا الشعريه. المهم اللي كان تقلبيه واحد بهذا الشكل. واخا تقب ماشي مشكل، راه تجمع العجينه متلقاوش معاها مشكل. المهم على حسب العماره نتوما ديروا اللي بغيتو، الشكل اللي بغيتو في العجينه. يمكن ديروهم فطائر على شكل كراس ولا الشكل اللي بغيتو تعمروا بهم. بهذا الشكل كنستمروا كنستفوا في الطاوه حتى كنكملوهم. بالنسبه للشكل الاخر كنسرحوه كدا، كنرشو بالطحين، مكثرش ليهم الطحين غير شويه. وكنحطو عماره ستر ديال الدجاج. بالنسبه كيبقى لكم اختيار الشكل اللي بغيتو نتوما ديروا، اللي بغيتو ديروا في الشكل ديال العجينه ما ديروا. المهم العماره كاينه، ولكن اللي بغى الشكل اللي كيعرف كيرتاح فيه يديروا. كنجمعوا العجينه مزيان على هذا الشكل هكا، وكنقلبوها كتولي على هذا الشكل هكا. ما تخافوش منها ما غاديش تطلع. وكنصطفوا في الطاوه على هذا الشكل هكا حتى كنكمل، نستمروا حتى كنكملوا، وكندهنوهم بالبيض والجنجله وندخلوهم الفران. انا عاود معكم واحده اخرى هكا. المهم العجينه هي ما واخا عوجت لكم ماشي مشكل، راه من بعد غتجمعوها. بالنسبه لهاد العجينه ما كتلاقاو معها حتى صعوبه على هاد الشكل هكا، وكتجمعوها مزيان وكتلوها على هكذا هكا، وكتستفوا في الطاوه ساهله. من بعد ما كملنا الفطائر هادو ديال الكبده وهادوك ديال صدر الدجاج، دابا غندوز ندير ليهم صفرة البيض. غندير معاه معلقه السوجه، معلقه ديال السوجه مع صفرة البيض. الا كانت السوجه ما كانتش ما كنديرهاش، كندير غير معلقه ديال الحليب ولا الماء وكنضرب مزيان. وكنحتاج شويه الجنجلان. هادو ديال الكبده كندير بوافو، وهادوك اللي فيهم صدر الدجاج كندير لهم الجنجلان. كندخلهم الفران على هذا الشكل هكذا. بالنسبه للفران راه سخون، شعلت عليه كندهنو. هاد درت ليها هاد الشكل هكا، شربت ليا جوج العجينه درت ليها هاد الشكل هكا. هادي المهم الدراري تيعجبهم بحال هاد الشيء، بحال هاد الفطائر. من بعد دهناهم بصفرة البيض كنديرهم بابو هاد الشكل هكا، وكندخلهم للفران. بالنسبه للفطائر الثانيين اللي فيهم الصدر ديال الدجاج كندهنوهم وكندير لهم الجنجلان. المهم كيبقى الاختيار لكم اللي يعجبكم ديروا اللي كاين في الدار. ماشي انا عندي شويه ديال الجنجلان شويه ديال الباو درتهم. من بعد دهناهم بصفرة البيض كنديروا الجنجلان وكنخرجوا الطاوه الاخرى وندخلوا هذه الفطائر. بعد ما وجدناهم هادو بالصدر ديال الدجاج وهادو بالكبده كيجيو لذاذ، والعجينه كتجي هشيشه وما كتكلفش كتير. العجينه بسيطه، والحشوه اللي كان عندكم بالخضر ولا اللي كان موجود. وكنتمنى تجربوهم.
كنقدمهم لكم بالصحه.